حزت تداخيمهم يوم كم زقوينهم يوم تبتينهم يوم نهلون وندحنتون زبتنا هزي تقرأ يلا كالي بوليتكا هلون ناقليو هلون ندحنتون جن أين بتنن زي بتن هزبي كبتنون نايت بتنن كالي بوليتكا يا كالي حزر خونا يوم بحال تخوينو جيجا أيو نابزي كونا نجاريو توزلو أيد اللين بحالتينا حزون بسلام بزته كإلا اللو تقنسي بحيلة ملتي كم دلله يقبر يزبها كم دلله يمون قوري يهولون أو ذا حل كفتها ذا حل هاي مهر كم دلله يمون قوري يهولون نزنا بزير لنا نقر يتأتونا إنا نبل خالي أيبلنان لا لونتنا يكبر إنا نزلنا تاو وسانة بايزويزي أو بانلنا أفريقيا حورت سمعنا تغير لي سفرت أتيم زلوا يملسو معرفت تقرأ أتيم زلوا سفرتي أي معرفت تقرأ يبخلت بزح سلا زين بره تومعتو أتا أزلون بروتهم يوردو كمان حراز مسؤول نبوت يخيد من محداري فرس تمزابلتي ذليم رجعنا نجت حاجة نحن حزم يتوه ذكر أفريقيا حورتون توصلنا زي أستفاد سامين أنا زلا تايلنا خلي أبتحت ورد زلا زبنا ما حرا يوصع كوز فتحوا كوي فتحوا حطوي تما زابل نستسددنا مربوطي ملسي وصعتنيا كواي ملس تم تسددنا عدم ملسي بال زكو عديني أو عد تسددوا أو عد يتفنا إلني نبض ملس أي تجبرنا لذا هنا فتحوا حطوي كوينات زبل من يقول سلام صاوعي تترقي صقن سوق زبل تقراوي كله يهلن من نتخانى متفاي نبران قورو من عند خوينو نبران كونين غير كمزبن هنا كم درجة نطفأ منا مكتب شكرتي يوم زقبهم حنت نقدر كي يحز زي خون زي سرحنا زي حلفة حزون سرحي هلا كم كنتشن 10 سلسلة يكون عندي ميلا حزون كم كنتشن 10 سلسلة يكون أنا ون أبتس زنورنا اللي زقده هنا أيام مسلم ذل لذي أيد لي النانية طبعا بسلام نود كلها حاجة من قصة ومسألة لنا تسمع بريترياون طمطيع نهزمنا حطوني يملس حطو تقرأي زي حوعات زيوني يملس حاله نتلنا بقدهنا ما حد رأينا ترى خير مساء 10 سنة وني كبارنا نزلنا زي أول أفتح حاجة من قصتنا اللي زي أي واسن بتاع سلام تبدأ إن هذا جبنا نجلس جلسنا أنا أفريقيا حورت جلسنا إن نتم كارلوت دبلوماتيك محور سوز بحالون ماذي لك شعبها هاي تغولنا هاي لك فانو نبلهم نو أتمنى سي لساتهم نومبر نسخان ويلشر هاي تغولنا لك شعبها هاي تغوننا لدك فانو لدك درقي لدك فانو نبلهم نو لدك شعبها هاي تغوننا